je vais céder la parole à notre grand leader, à Madame Amina Sayad, pour cette formation qui va être vraiment très importante. Et merci d'avance, Madame Amina. تفضلي معنا, vous avez le micro. D'accord, merci Lalla Zineb, merci pour cette introduction et merci déjà pour tous les assistants, tabarakallah, les ponctuels ou les jaïnes pour enrichir le savoir ماشي غير في البيزنس mais surtout en général parce que le genre de formation qu'on donne les samedis, la majorité c'est des formations dont on a besoin في le quotidien ديالنا في الحياة ديالنا الشخصية. Donc je sais qu'il y a beaucoup de nouveaux, je me présente pour les gens qui ne me connaissent pas. Madame Amina Sayad, أم الثلاثة ديال الوليدات. باقا كنقول عليهم وليدات واخا تبارك الله ولاو عندنا الحفايد. Alors الغالي Rita et Rizlan. Et aujourd'hui je voudrais vous donner un petit aperçu à Madame Amina Sayad parce que comme le thème il parle de la réussite, je voudrais vous donner un petit aperçu à mon parcours في الحياة ديالي. Donc من مواليد 60 déjà تبارك الله 60 ans je l'ai fêté le 6 août. ولكن دابا مع الجونيس يا با دو سوسي حنا لاج بيولوجيك راه غادي ولكن حنا الحمد لله on va stagner في la santé ديالنا الحمد لله. Donc j'ai eu mon bac en 78 en sciences économiques où j'ai préparé une licence en gestion des entreprises en 1983. J'ai intégré la RAM 18 ans de carrière la RAM en tant que responsable financier à la direction en Casa Enfa. Et وليداتي الحمد لله غاديين في الطريق الصواب معايا. Parce que je vais parler quelques points غادي نهضر عليهم في وسط la formation وبغيت غير نكمل لكم هذا البتيت ابيرسو باسكو ولادي تبارك الله كلهم داروا ليكونومي وكلهم مشاو في لو ميم كرينو كو موا في لي فينانس. الغالي دار l'université de Vérone دار l'économie sans qu'il soit influencé par moi parce que كتعرفوا في l'orientation الواحد تيدير داكشي اللي بغا mais انا je leur ai laissé le choix. دارت هو l'économie خدا un bac économique في إلبيليا دار المانجمنت في l'université de Vérone ودخل هنا المغرب الحمد لله تزوج عنده بنيه ودار sa propre affaire تيدير l'importation ديال لو مارك vers le parquet من l'Italie. Rita, la majorité de vous la connaissez, elle est avec nous à Jeunesse, c'est elle qui a les formations J-Mobile. دارت الفينانس دارت son master في Nice Sophia Antipolis où elle est consultante في une boîte à Paris. Ou la petite Rizlan عندها يلا دارت 25 ans, vous allez la voir prochainement ان شاء الله حيت غادا تجي ان شاء الله غدا. حتى هي داخله معنا في Jeunesse. Comme elle avait préparé un master في Grenoble في الماركتين ومني مشات لباريس pour travailler بغات تزيد une année de spécialité في الماركتين de luxe وزادتها وعاود زادت هذا العام في la communication digitale un autre savoir une autre connaissance تبارك الله. De nos jours كنعرفوا la communication digitale elle est très importante donc زادت عاود هذه la spécialité. سمحوا لي علاش بغيت نعطيكم هذا le petit aperçu غير باش نقول لكم c'est que les parents تيكونوا un exemple pour les enfants. L'exemple في كل شيء. الشجاعة, l'exemple في la confiance, l'exemple في la réussite, l'exemple أي حاجة les parents خصهم يكونوا exemple ديال وليداتهم في أي حاجة. On a beau éduquer les enfants نبغيو نربيهم c'est vrai ولكن إلا كنا حنا ما تنديروش داك الشيء ونطلبوا منهم هما يديروه c'est pas possible. هذه une petite parenthèse que j'ai ouverte في le début ديال le thème ديالنا اللي هو très important في الحياة ديالنا واللي مفاتيح النجاح ما كرهناش كلنا يكون عندنا un trousseau de clés ورا ما نحلوه. Donc comment on a appelé هذا le thème les clés de la réussite. Effectivement كاينين des clés de la réussite ولا أنا سنسميهم les ingrédients. أنا كنسميهم les épices كنسميهم داك
العطريه اللي تتعطر كيف كنقولوا حنايا الحياه ديالنا واللي تتخلينا نزيدوا فيغ لافون، كنزيدوا دائما سكسي في سكسي. وغادي نبدا بان بوين تري امبورطون. قبل من كل شيء راه مدام زينب الا دوموندي اسكو فو زيي فوتر بلوك نوت. essayez de noter الله يخليكم. انا جو فو دي سا باسكو اشاك فوا كنبغيو نرجعوا شي بعض المرات في الحياه ديالك كتبغي ترجع لدي بوين اللي كتقول ماني واش كنديرهم ولا ما تنديرهمش وتترجع للانفورماسيون. n'importe quelle formation درنا ديال لا كومونيكاسيون لا ديرنيير فوا لادمينستراسيون دو طون، دونك خصنا يكون عندنا ان بلوك نوت. n'importe quelle formation تنحضر ليها جو لا نوت. premièrement pour m'inspirer من هاد لا فورماسيون. deuxièmement تبارك الله كل واحد فيكم ان شاء الله غادي يبدا ينوض حتى هو يطلع يعطينا انفورماسيون باغي، باسكو تبارك الله كل واحد فيكم عنده ان سافوار اكي، واللي هاد لي فورماسيون كل واحد كيعطيهم بطريقته، كل واحد كيزيد عليهم، كل واحد كيقادهم على حساب داكشي اللي عنده. دونك j'aimerais bien que tout le monde note هاد لي فورماسيون et je vais déjà commencer par une philosophie qui est très importante, la philosophie ديال MLM. alors puisque on est un business ديال MLM خصنا نعرفوا واحد الفلسفه اللي تنمشيو عليها وهي لا باز ديال لا كونتينيتي، هي لا باز ديال لا ريوسيت، هي لا باز ديال الناس اللي باغا تزيد القدام وباغا تزيد القدام وراسها مرفوع الفوق بالثقه في النفس في كل شيء. حنا الحمد لله انا انتغري جونيس عطينا ان برودوي اكستراوردينير، ان برودوي دو كاليتي اللي تيخلينا نهزو راسنا الفوق مرفوع مني تنبغيو نبيعوه ولا مني كنبغيو نقولوها لشي حد باش يستعملو. سي تري امبورطون. لو بيزنس سي ان بيزنس اكستراوردينير اللي اي حاجه بغينا نهضروا عليها فيه كنهضروا عليها براسنا مرفوع. لي برودوي، لوتي دو ترافاي جي موبيل، لو سيت ديالنا اللي حاطاه لينا لا سوسيتي. دونك اش غادي خصنا حنا نكونوا افيك تو سكون اونتر لي مان، نكونوا حتى حنا بواحد لي برينسيپ، بواحد المبادئ اللي تكون عندنا حنا اون طونك كونسيي ديال جونيس اللي نمشيو اون باراليل مع سكونا اونتر لي مان. هاد لي برينسيپ اللي انا تنسميهم لا فيلوزوفي ديال ام ال ام غادي نعطيهم لكم نقطه بنقطه. اول مبدا اللي خصو يكون عندنا وهو الصدق والشرف، l'honnêteté et la sincérité. être honnête et sincère. pourquoi? parce que هذا بعد مبدا من الدين ديالنا الاسلامي. وثانيا حنا on n'a pas à faire un travail de bureau اللي غادي نخدموا مع لا بابراس اللي تكون عندنا في لو بيرو. non, حنا on a affaire à des êtres humains, on a affaire à des gens, on a affaire à des personnes اللي تيدخلوا معنا، on a affaire à des personnes اللي تنبيعوا لهم لو برودوي، on a affaire à des personnes اللي تيتعاملوا معنا. donc l'honnêteté et la sincérité elle est très importante حيت le business c'est pas un business ديال un jour au lendemain mais c'est un business de long terme. باغي نوصلوا تبارك الله لصافي وباغي نوصلوا لي ديامون. باش نوصلوا لهذا الشيء خصنا نكونوا صادقين، واللي كاين واللي ما كاينش ما كاينش، واللي نقولها كاينه واللي ما كايناش ما كايناش. دونك لو بروميير بوين هو هذا l'honnêteté et la sincérité. on ne doit jamais mentir. خصنا اللي كاينه نقولوها واللي ما كايناش ما كايناش. le deuxième point, l'amour. quand on parle de l'amour, on parle de aimer les autres parce qu'on sait que le travail d'équipe اللي عندنا، les membres اللي كاينين في jeunesse، les conseillers كلهم اللي كاينين في jeunesse. مدام أمينة s'il vous plaît الصوت ديالك كيتنقص. مدام أمينة الصوت. on doit s'aimer entre nous. حنا كنعرفوا المحبة علاش؟ حيت الدين ديالنا انا سنرجع دائما لهاد لي برينسيپ اللي هما مقتبسين من الدين. تنعرفوا المؤمن ليس بمؤمنا حتى يحب لاخاه ما يحب لنفسه. ايماجين كل واحد فينا يتعامل مع لوطخوي بهذه الطريقه. الحاجه اللي كنتمناها لراسي نتمناها لك، وتا انا فيس فيرسا.
كيفاش غادي تكون هاد l'ambiance اللي غادي تكون عندنا. C'est vraiment l'amour, c'est parmi les points essentiels في la communauté ديالنا ديال jeunesse وفي الحياة الشخصية en général. parce que ملي تنمشيو على هاد المبادئ في le système ديالنا راه تنوليو دو ناتور كوم سا، تنوليو دو ناتور دي جون اللي تنبغيو المحبة وتنعطيو العطاء ما كتحاسبش وخصك تتعامل بهاد المبادئ اللي تتخليك محبوب من عند كل الناس، وانت effectivement هذيك المحبة كتكون أخذ وعطاء. لو troisième point، وهاد لي بوين راه كلهم تيمشيو en parallèle. Le troisième point هو l'esprit de partage. أي حاجة نتقاسموها. نعطيكم un exemple. Jeunesse c'est une opportunité اللي تعطاتك واحد l'opportunité. Le fait que tu invites d'autres personnes ou tu partages هاد l'opportunité مع ناس اخرين راه بحال واحد الخبيزة عطاها لك ربي وكتقاسمها مع شي حد آخر. ولكن كاين العوض. دابا تتعوض من داك الشيء، من انت ما كتفكرش في العوض، ولكن ليدي اللي كان حيت بكري لو كوميرس كان اي واحد غادي يدير ان كوميرس وغادي كوميرسياليزي لا ميم مارشانديز كو توا، نفس السلعه اللي غادي تكوميرسياليزي، كتكون واحد المنافسه. ما كتبغيش محل كيبيع واحد نفس السلعه ويجي يحل حداه محل غادي ينافسوا. حنا لا، حنا تصور انت كتعرض على لو بلي غران نومبر بوسيبل ديال الناس يدخلوا معاك باش كتقاسم معاهم واحد البيع ديال لو برودوي، تتعرض على نفس الناس من العائله اللي يقدروا يبيعوه هما العائله ديالك واقرب الناس ليك وهذا. ولكن حنا افيك بليزير كنديروها باسكو سو بارطاج هذيك لوبورتونيتي، وعندنا داك ليسبري دو بارطاج اللي تيخليك en même temps تتعوض بحوايج اخرين فيه. دونك troisième point l'esprit de partage خصو يكون لو بارطاج بكل شيء، لو سافوار، لو بارطاج باي معلومه، اون انفورماسيون، اي حاجه كانت عندنا في هذا لو بيزنس كنتقاسموها، فرحه كنتقاسموها، حزن كنتقاسموه. وهذا هو اللي تيعبر على لا فامي جونيس. ملي تنهضروا على فامي جونيس سي فغي الحمد لله عائله ديال جونيس. وهاد العائله علاش مقاده؟ باسكو ملي كتبغي تعرض ما تتعرضش على اي واحد، كتعرض على الناس اللي تبغيهم يكونوا معاك ويكونوا حداك، واللي كتشوف فيهم حتى هما هاد المبادئ اللي غادي يقدروا ينسجموا معاك وينسجموا مع لا فامي جونيس. لا فامي جونيس كون tu l'intègres ou bien tu l'intègres بهاد المبادئ ou bien tu es refuté. بحال ان كور ملي كيجي ان انترو يدخل ليه في لو كور و ما تيتقبلوش هكاك. هاد لو سيستيم خصك تدخل ليه بهاد الافكار بهاد المبادئ، حيت الا ما دخلتيش بهاد المبادئ اوتوماتيكمون tu vas pas être à l'aise وما غاديش تلقى راسك وسط هاد الناس، حيت تلمو هاد الناس كيعطوك المحبه وهاد الناس عندهم الثقه فيك وهاد الناس باغيين لك الخير وباغينك تزيد لقدام. يعني سويت الا ما كنتيش انت بحال هكا tu vas pas être le système va te refuter automatiquement. Donc هذا هو le troisième point l'esprit de partage. Le quatrième point aider les autres. aider les autres, tendez la main. حنا سنعطي ديما ليكزامبل ديال هاد ايدي لي زوتر. اي واحد كتهز يدك باش كتعاونو من التحت، تدير يد لتحت باش كتعاونو، عرف بلا راه يدين اخرين مزوزين لك انت الفوق باش يعاونوك. دونك ايدي لي زوتر سيتادير اي واحد محتاج لواحد المساعده، يكون معايا في ليكيب ولا ماشي معايا في ليكيب، ولا يكون بعيد عليا ومحتاج واحد المساعده، خصني نعطيها. هذاك ليسبري ديال العطاء مزيان اللي ملي كتساعد راه قلت لك الا عاطي انت يد وحده لتحت راه غادي تلقى ايادي كلها الفوق اللي ممدوده ليك باش هي تعاونك. وتنعرفوا تنرجع دائما للدين ديالنا اللي تنعرفوا المقوله اللي اناس يمرون على الصراط كالبرق لا هم برسل ولا بانبياء ولكنهم اناس تقضى على ايديهم حوائج الناس. دونك هذه الفكره مهمه عندنا هي، الا تعاملنا بها غادي نمشيو بعيد كاملين. كيف ما قلت لك اي حاجه كتعطيها عرفها راه غادا ترجع لك بكثر ان شاء الله.
Le cinquième point, le long terme. Alors, le projet, ce n'est pas un projet qui fait comme dit اليوم والغدا. C'est un projet اللي كيتبنى بشويه بشويه ان شاء الله، واللي الانسان ملي تيدوز الشهر الاولاني ماشي هي 3 شهور، ملي كيدوز 3 شهور ماشي هي 6 شهور، ملي كيدوز العام ماشي هو عام ونص، ماشي هو عامين. وتبارك الله لا كونتينيتي ولو لون تيرم هو اللي تيخليك كتبني. دابا حنا اون في كو كونستروير، حنا كنبنيو طوبه بطوبه، تنحطوا يا جوره بيا جوره ان شاء الله، باش غادي يكون كل واحد فينا كيحط من جهته، باش ان شاء الله غادي نفرحوا كاملين ملي غادي نوصلوا لذاك لو لون تيرم اللي غنفرحوا به كاملين ان شاء الله. اي لو سيزيام بوين، لا لوا دو لا ريكولت دو لا سيمونس اي لا ريكولت. وهذه كنعرفوا من زرع حصد، اي حاجه زرعناها كنحصدوها. زرع الخير تلقى الخير، ما تحاولش تزرع الشر، ما تحاولش تكون غونكوني، ما تحاولش تكون اناني، ما تحاولش تكون باغي غير راسك، ما تحاولش تكون باغي توصل غير بوحدك. سي با بوسيبل. هاد لو سيستيم سي با بوسيبل. هاد لو سيستيم سي ان سيستيم كي بازي سور لو ترافاي ديكيب. تعاونوا كاملين، نمشيو كاملين مركبه وحده راكبين فيها حنا كاملين، وكل واحد يدوا غامي شاد كيرامي من جهته باش نزيدوا كاملين نخرجوا من هاد السفينه في طريق النجاح ان شاء الله. دونك هادو هما لي 6 بوين اللي بغيت نهضر عليهم ونبدا بهم، اللي هما كيف ما قلت لك لي برينسيپ دو لا فيلوزوفي ديال MLM، واللي خصكم تكونوا فريمون تتمتعوا بهم. والحمد لله انا جو سي تري بيان كو شاكان دو فو ما عجبو هاد لو سيستيم، حتى كاين فيه هاد الخصال الحميده وهاد المبادئ الحميده اللي هي كاينه في الدين ديالنا، واللي خصنا تكون عندنا ان شاء الله حتى في هاد لو بيزنس. Alors, je vais passer maintenant le triangle, ou اللي كنسميه أنا le triangle de la réussite. Alors, le triangle de la réussite, كيف ما كتشوفوا قدامكم، c'est un triangle اللي فيه le côté gauche les habitudes, le côté droit les attitudes et la base les connaissances. إلا ممكن الله يخليكم تاخذوا هذا عندكم هذا لو تريانغل، il est très important. Je vais commencer à l'expliquer. عندكم les habitudes à gauche, l'attitude à droite et les connaissances هما la base. Alors on va commencer par les habitudes d'abord. On commence par les habitudes. Premièrement, les habitudes. وفي لي زابيتود غادي نهضروا على ريوسنا، غادي نديروا واحد كيف كنقولوا اون فا سو جيجي نو سوا ميم. كل واحد غادي يحاول يحكم على راسو في لي بون زابيتود اللي عنده ولي موفي زابيتود. الوغ برومييرمون لي زابيتود غادي نجيو لهاد لو طابلو. هاد لو طابلو اش كيعطينا؟ كنحط انا شكون انا هنا بارك، انا سنحكم فيه انا شكون كي سويش، عندي تنحط لي لي ديفو ديالي ولي كاليتي ديالي، كنحط لي موفي زابيتود ديالي ولي بون زابيتود ديالي. كل واحد فيكم كيعرف راسو كومون إلي، ما غادي يتحكم حتى مع شي حد، غادي يحكم على راسو هو بينو وبين نفسه. وغادي يدير هاد لو طابلو إلي تري امبورطون، خصو يدار ويتكتب ويتصاوب، وغنقول لكم كيفاش غنخدموا عليه. غادي نبدا بلي ديفو ديالي. انا مدام اكس عارفه لي ديفو ديالي، كنحطهم كلهم في هذاك لا كولون ديال لي ديفو، ولي ديفو عندنا مينيموم. ندوز لي كاليتي. لي كاليتي سي دي كاليتي ديالي اللي غندير ليهم لو بلوس. كيس كي فا اريفي ديجا؟ إلا بغيت أنا نوصل للنجاح وبغيت نوصل لا ريوسيت، je dois accepter le changement. حيت يا دي جون كي سون دو ناتور كوم سا، ملي كتقول لي بنادم خصك تبدل، راك هاد الحاجه ما تديرهاش هي هذيك، ولا هاد التصرفات ديالك ماشي هي، ولا هاد التفكير ديالك ماشي هكا، تيقول لك تيخسر عليك كلمه واحده، تيقول لك انا جو سوي كوم سا، انا ماشي حتى لدابا عاد غادا نتبدل.
Mais non, il faut accepter le changement si on veut avancer. Il faut accepter le changement si on veut réussir. Donc, rien que le fait d'accepter le changement, هو اللي تيخليك تدوز المرحلة الثانية pour que tu puisses te juger toi-même. Et si tu ne veux pas accepter le changement, tu peux pas te juger وغادي يبقى يبان لك راسك بلا راك انت دائما راه انت اللي عندك الحق وكتبقى غادي في الغلط. سورتو الا كانوا الناس اللي دايرين بك دايرين لك الخاطر، انت راك داير الغلط وتيقولوا لك ما كاين باس ما فيها باس. نو، الصراحه لونيتي هي هذه، نكون صريح وصادق معك. كنتي زوين دايرها زوينه راه زوين، كنتي دايرها خايبه نقولها لك في وجهك، ما نكذبش عليك. وهذا هو الصدق. Alors, comment on va changer هاد لي موفيز habitudes بلي بونز habitudes؟ كيفاش غنحيدو هاد لي ديفو ديالنا ونرجعوهم دي كاليتي؟ كنبدا باول نقطه عندي، تنقول مع راسي تيان انا عندي هاد لا موفيز habitude، هاد لو ديفو فيا كاين عندي في لا كولون دو دروات في لي ديفو، غادا نخدم عليه باش نرجعو اون كاليتي. وانا راه نعرف اشنا هي لا كاليتي وشنا هو لو ديفو اللي فيا. تنخدم عليه على لو بروميير ديفو. اون فوا كنتبدل وكنبدل هذاك لو ديفو اون كاليتي، كنحيدو من لا كولون ديال لي ديفو وكنحطو في لا كولون ديال لي كاليتي. كنحيدو من لا كولون ديال لي موفيز ابيتود وكنحطو في لي بونز ابيتود. كندوز لو بوين الثاني. لو بوين الثاني انا عارفه شنو هو فيا، تنخدم عليه، تنحيدو من لي موفيز ابيتود وكنرجعو في لي بونز ابيتود. ها نحيدو ليا 2 موان من الديفو وحطيت 2 بلس في لي كاليتي، وكنبقى غادي بشويه بشويه. شاك بوين كنشوفو عندي انا كوم موفيز ابيتود كنخدم عليه وكنخدم على راسي باش كنبدل نفسي ونبدل التصرفات ديالي وتنرجعو كوم كاليتي ولا كوم بون ابيتود. تيجي ان مومون اللي هذاك التغيير اللي كندير فيه، هذاك لو شونجمون اللي كنخدم عليه انا فيا، يقدر ما غاديش يبان ليا انا فاسيلمون، ولكن الناس اللي دو ليكستيريور لا فامي ولا لي زامي وسورتو اللي تنكون ما تنشوفوهمش بزاف، سويي سور اي سيغتان بلا مني غادي نتلاقاو معاهم غادي يحسوا بهذا لو شونجمون اللي فيك، غادي يحسوا به بزاف عاد، وغادي يقدروا يقولوها لك الا كانوا صادقين معك ويقولوا لك تيان وتو بوكو شونجي. حنا راه ما تنهضروش دابا غير على لاسبي اكستيريور، تبدلتي في وجهك ولا تبدلتي في لباسك ولا حتى لي بون مانيير تبدلوا فيك مزيان، ولاو عندك دي بون مانيير اي دي بون زابيتود. و سي تري امبورطون مني كنخدموا على هاد لو طابلو وكنبدا محدي انا كنقص في هذوك لي موان وترجعهم في لا كولون ديال بلس وانا فرحانه دو لانتيريور دو موا باسكو كنحس بداك لو شونجمون، كنحس براسي ولاو عندي لي بون زابيتود اكثر من لي موفيز jusqu'à ce que je termine la totalité des mauvaises habitudes نحيدهم عليا ويبقاو فيا غير لي بون زابيتود. وهذا parmi les choses essentielles si vous voulez vraiment aller vers l'avant إلا بغيتو تنجحوا إلا بغيتو توصلوا لا ريوسيت ولا سكسي. هادو أول حاجة خصها تكون فيكم. accepter les changements et changer et passer à l'action. ما نبقاوش كل مرة نقولوا وأنا في هاد العادة والله إلا خصني نحيدها مني ونخليها ونبقى غادي. non, il faut vraiment commencer à changer et à changer vos mauvaises habitudes les bonnes habitudes. هذا le premier point ديال les habitudes. نعاودو نشوفو دابا le triangle de la réussite ونشوفو le côté droit اللي فيه l'attitude. alors l'attitude وهنا غادي نهضر على l'AMP. l'AMP c'est LAMP. A c'est attitude, M c'est mental, P positif. l'attitude mentale positive هي اللي كتخلينا نخدمو بواحد الحيوية، واحد النشاط، واحد l'enthousiasme، واحد la volonté de faire، la volonté d'arriver، la volonté de réussir، واللي خصها تكون فينا، وإلا ما كانتش فينا خصنا نكونوها، خصنا نخرجوها معنا، نخرجوا ديك الطاقة ديالنا بوزيتيف اللي عندنا لداخل اللي كتخلينا أي حاجة بغينا نحطو عليها يدينا كننجحوا فيها.
اي حاجه كنبغيو نديروها كننجحوا فيها. الناس كنتلاقاو بهم تيحسوا بديك الطاقه الايجابيه اللي فيك، اللي ما تيكرهوش يبقاو مصاحبين معاك، اللي ما تيكرهوش يبقاو ديما معاك، اللي ما تيهربوش منك. باغ كونطخ الناس اللي تتكون فيهم ديك الطاقه السلبيه، اول واحد كتلاقى به كتحس به سلبي كتهرب منه. دونك خصنا نكونوا فينا هاد الطاقه الايجابيه وهاد لاتيتود مونتال بوزيتيف اللي هي لا باز ديال لا بونسي، واللي خصها تكون ديالنا دائما ودائما وابدا بوزيتيف. حنا كنعرفوا ايماننا قوي بالله، ودائما كنقولوا عسى تكرهوا شيئا وهو خير لكم. دونك خصنا نشوفوا دائما الامور بالطريقه اللي هي بوزيتيف. اي حاجه كانت راه نشوفوها بالطريقه الايجابيه ديالها، ودائما يكون عندنا داك الحسن الظن. اي حاجه كانت يكون عندنا داك الحسن الظن وننوي الخير، ودائما كي كنقولوا ننوي الخير نلقى الخير. الا نويت الخير دائما كنلقى الخير. دونك هاد لا مانيير دو بونسي c'est elle qui détermine nos résultats. نعطيكم un exemple. Il y a des gens un concours ou un examen اللي غادي يمشي ليه شي حد. Imaginez les gens اللي ما تيكونوش كاع موجدين مزيان الكونكور، ومني تيمشي بديك ليسبري بوزيتيف بالله راه غادي ينجح في الكونكور، تيعاونوا على النجاح. او كونترير الا كانوا ناس موجدين لو كونكور ولكن دائما خايفين ودائما ما تيقينش في نفسهم، ودائما تيقولوا ما غاديش ينجحوا، دائما تيقولوا ما غاديش يعزلوني الا كان غادي ندوز واحد لونتروتيان دومبوش ولا ايفيكتيفمون، حيت هذيك الطاقه السلبيه كتاثر لهم على لا بونسي ديالهم وكتخليهم يكونوا نيجاتيف، ولو ريزولتا ما تيكونش هو هذاك. اي لو كونترير هو هذاك. لو كونترير ملي كنمشي دائما بداك ليسبري بوزيتيف اي حاجه، دونك هذيك لا بوزيتيفيتي سي تيل كي ديتيرمين لو ريزولتا ديالنا. وهاد لاتيتود اللي ستيمولي بار نو ريف اي نو ديزير. كيف ما قلنا l'attitude mentale positive on doit la chercher en nous. خصنا نقلبوا عليها. كيفاش نقلبوا عليها؟ غادي نقلبوا عليها بلي غيف ديالنا وبلي ديزير لي سوي ديالنا. مني كتغمض عينك وكتحلم وباغي توصل لشي حاجه، هذاك لي غيف ديالك ودوك لي ديزير ديالك تقاتل عليهم باش توصل ليهم، وهما اللي غادي يخلقوا فيك ديك لا بوزيتيفيتي، حيت tu veux اكيغير هذاك الشيء اللي كتحلم به، داك لو غيف ديالك، الحلم ديالك بغيتي توصل ليه. دونك خصك تشوفوا دائما بالطريقه الايجابيه كوم كوا راك غادي توصل ليه وغادي توصل ليه وغادي توصل ليه. دونك نبقاو دائما بهاد لا مونطاليتي بوزيتيف اللي كتخلينا دائما زايدين القدام وما عمرنا ما كنحبسوا، اللي كتخلينا واخا كنلقاو الحواجز قدامنا. سي با فاسيل لا ريوسيت. انا دابا ما تنشرحهاش اون طون كو كيلك شوز دو فاسيل، مي اون طون كو كيلك شوز اللي غنهضر عليها تو تالور اللي فو سو باتر بوغ y arriver. عندي دي باغيير كيتحطوا لي في الطريق نهزهم نحيدهم ونزيد لقدام. عندي دي باغيير نهز نحيد اي باغيير قدامي. جو دوا بيرسيفيري، جو دوا لوتي بوغ arriver à mon but اللي حاطاه انا، مون اوبجيكتيف رانا حاطاه ليه وكنتقاتل باش نوصل ليه. دونك هذا هو لو دوزيام بوين ديال لو تريونغل دو لا ريوسيت اللي هو لاتيتود مونتال بوزيتيف. بقات لينا دابا لا باز وهي لي كونيسونس. الوغ لي كونيسونس ولا لو سافوار ولا المعرفه سي لا باز دو لا ريوسيت. هي علاش لا باز دو لا ريوسيت؟ اي حاجه اي دومين بغيت نوصل ليه خصني تكون عندي عليه واحد المعرفه، وإلا ما عنديش عليه جو فونس افيك اون اتيتود مونتال بوزيتيف ونتعلم. ناخذ ليكزامبل ديال جونيس دخلنا ليها كاملين ما تنعرفوا والو. بون سي فري كنعرفوا لو سيستيم، لا ماجوريتي اللي كاينين راه تيعرفوا لو سيستيم ديال ام ال ام، ولكن الناس اللي ما تعرفش السيستيم ديال ام ال ام بانت ليها انتريسونت اون اوبورتونيتي زوينه، توكل على الله ونبدا. Qu'est-ce qu'on est en train de faire aujourd'hui samedi? On est en train d'enrichir nos connaissances sur le plan développement personnel et en même temps business. نهار الأربعاء
la formation اللي درت على les produits. On est en train d'enrichir nos connaissances ديال les produits ديال jeunesse. Les présentations اللي كيداروا الاثنين والخميس on est en train d'enrichir nos connaissances في le business ديال jeunesse. Donc إلا بغينا ننجحوا في jeunesse وبغينا نوصلوا لقدام خصنا on doit enrichir nos connaissances. Donc pourquoi on vous dit à chaque fois qu'il y a une formation, que ce soit sur le produit ou le développement personnel ou le MLM ou le business, il faut noter et chercher. Vous avez un site extraordinaire où vous pouvez faire de recherches comme vous voulez et vous aurez des connaissances à 100% sur votre business. Votre business, باغي تنجحوا فيه خصكم تعرفوه وتعرفوا à travers tout ce qu'on a entre les mains. Donc les connaissances, كيف ما قلت لكم, pour réussir dans un domaine, pas forcément on le connaît, mais à l'avance, mais on apprend. Et on doit faire des recherches, on doit poser des questions, on doit assister à des formations, et que c'est comme ça qu'on enrichit les connaissances ديالنا اللي هما la base تاعهما ديال le succès ou la base ديال la réussite. بالنسبة للجونيس اش خصنا نعرفوا عليها؟ نعرفوا لو برودوي، نعرفوا لو سيستيم، نعرفوا لو جي موبيل، نعرفوا لو سيت، نعرفوا لي ميثود كيفاش نتعاملوا مع الناس، كيفاش نتعاملوا مع لي كليون، لي تكنيك دو فونت، كيفاش نتعامل مع اي واحد كو سوا ان سبونسور ولا ان كليون ولا هذا. هضرنا هذه 2 semaines درنا ان تيم ديال لا كومونيكاسيون. Comment communiquer avec les gens, c'est très important. C'est une formation extraordinaire اللي تنحتاجوها واللي هي la communication, elle est très importante. Donc هادشي كلشي كيخلينا نزيدوا القدام وننجحوا في هاد لو بيزنس اللي درنا حنا. Donc le triangle de la réussite, les bonnes habitudes, l'attitude mentale positive, la base, le savoir, المعرفة هما اللي يخليونا ننجحوا ونزيدوا القدام. Donc انا عطيتكم une idée générale على ce qu'on appelle le triangle de la réussite. ودابا غادي ندوزو la réussite en elle-même. غادي ندوزو اشنا هو النجاح، اشنا هي la réussite. Merci madame Zineb pour le partage. Donc on va passer à la définition de la réussite. Définition de la réussite واللي كل واحد كيقدر كيعطيها واحد لا ديفينيسيون، ولكن en fin de compte ملي كنجيو نشوفوا لو كونتوني كنلقاو سي بريسك لا ميم شوز في لا ديفينيسيون ديالها تنلقاو نفس الشيء. Alors moi je définis, انايا شديت هاد لا ديفينيسيون هي اللي كتبان ليا elle englobe beaucoup de choses. La définition de la réussite, c'est la réalisation progressive de nos objectifs. La réussite, c'est la réalisation progressive de nos objectifs à travers nos buts qui sont déjà prédéterminés et pour lesquels on lutte pour les réaliser. Donc, la réussite, c'est la réalisation progressive de nos objectifs à travers nos buts qui sont prédéterminés et pour lesquels on lutte pour les réaliser. Donc, النجاح هو ملي كنبداو نحققوا في الأهداف ديالنا petit à petit بشوية progressive. parce que الأهداف ديالنا راه ما غاديش نجيو نحققوهم كلهم في دقة. surtout الأهداف ديالنا عندنا أهداف à court terme في المدى القصير وأهداف في الموين تيرم في المدى المتوسط وفي المدى البعيد. دونك كنبداو بشوية وأشاك فوا واحد الهدف ديالي، واحد الحلم ديالي اللي حطيته كهدف وخدمت عليه ووصلت ليه كنفرح، كنقول راه أنا نجحت وصلت ليه. دونك هذه هي la définition ديال la réussite. Et pour parler de la réussite ومني تنهضروا على الأهداف ديالنا نشوفوا بعدا الأهداف ديالنا
كي دايرين وكيفاش خصنا نحطوهم وكيفاش خصنا نتعاملوا معاهم باش يمكن لينا نحققوهم. كيف ما قلت لكم كاين عندنا بعدا لي بوت ا كور تيرم، اهداف ديال المدى القصير. لي بوت ا كور تيرم، هاد لي بوت اللي تيكونوا ا كور تيرم تيكونوا دي بوت ديال لا سيمين، ديال لو موا، jusqu'à même 3 mois. Par exemple, au niveau de jeunesse, كنحط واحد لو بوت ديالي ديال لانفيتاسيون، شحال غادي نعرض في هاد لا سيمين، شحال من واحد غادي يقدر يدخل معايا، شحال ديال لي فونت غادي ندير، شحال غندخل ديال الفلوس، شحال غادي ندير هنايا، شحال غادي ندير، وكندير لي هاد الاهداف ديالي كنحطهم ليا في ان بلان داكسيون اللي كنا ديجا درنا عليه اون فورماسيون مع لا بلانيفيكاسيون. ولو بلان داكسيون غادي نقادو بهاد لي بوت ا كور تيرم ديالي. لي بوت ديالي اللي غادي نحط ماشي انا مني كنعس كنحلم افيكتيفمون، حيت خصني ندير ان غيف و ان ديزير. هذاك لو غيف خصو يكون سمارت، هذاك لو بوت ان بوت سمارت، اس ام ا ار تي، سمارت dans la mesure où le S يكون un but spécifique، نعرف اشنو باغي. le M خاصو يكون mesurable. le A خاصو يكون ambitieux. le R خاصو يكون réaliste. et le T خاصو يكون temporaire. c'est vrai que je peux très bien me fixer un objectif وإلا ما حطيتش لي le T، هاد l'objectif كي هاد العام كي العام الجاي كيبني لنا 100 عام. c'est pas possible. donc il faut absolument que je mets un délai à mon objectif. mon objectif خصو يكون réaliste. ما غاديش ندير ان اوبجيكتيف اللي يكون خارج على طاقتي واللي نعرف راسي ما عمرني ما نوصل ليه. نو، ندير ان اوبجيكتيف ديالي ولا ان بوت ديالي يكون رياليست ويكون سبيسيفيك ويكون امبيسيو ويكون تمبورير. دونك ملي كندير انا لي بوت ديالي ا كور تيرم كنبدا نخدم عليهم بتي بتي وكنبدا نحقق فيهم بشويه بشويه. et bien sûr tout en réalisant donc les petits objectifs à court terme, je suis en train de rentrer dans le moyen terme. حيت مني كندير par exemple نعطيو ديما l'exemple ديال jeunesse. إلا حطيت لي أنا دي بوت ديال لانفيتاسيون ديال لي فونت بحال اللي درنا داك المرة في لو بلان داكسيون ديال شحال ديال لي فونت غندير، شحال ديال ديستريبيوتور، شحال غادي ندخل من درهم، كيستيون دارجون. غادي بشويه بشويه هاد لي بوت ا كور تيرم غادي يعطيوني ان بوت ا موين تيرم اللي هما لي غراد اللي غادي تقدر تطلع بشويه بشويه الاكزيكوتيف، من اكزيكوتيف حتى طلعتي للجاد، من جاد البير، من بير للصافير، وغادي بشويه بشويه. دونك tu retrouves avec un des buts à court terme اللي يدخلوك بتي بتي ا موين تيرم وانت كتحس بديك لا رياليزاسيون ديال لي زوبجيكتيف ديالك وانت فرحان وكتقول مع راسك رانا غادي في طريق النجاح، راه هذا هو لو بون شومان اللي انا غادي فيه باسكو tu réalises tes objectifs. الا كان لو كونترير SOS الضوء الاحمر كيشعل. الا كان لو كونترير رجع لذاك لو طابلو ديال لي زابيتود، شوف لي كاليتي ديالك، شوف لي ديفو ديالك، رجع لا باز ديال لا ريوسيت هي لي كونيسونس. واش كتحضر لي فورماسيون، واش كتستافد من هذا الشيء اللي تيتقال على البيزنس ديالك، واش كدير داك الشيء اللي غادي يخليك تنجح في البيزنس ولا لا، واش الناس كتشرق وانت كتغرب. راه حيت كاينين الناس اللي تيكون كيف ما قلت لكم قبيله ils n'acceptent pas le changement ou ils se trouvent toujours des excuses، كيبقاو دائما هما غالطين وتيلقاو لراسهم واحد العذر. هذاك العذر راه ما غاديش يدوز، راه غادي يخليك دائما في بلاصتك. نو، دائما نراجع نفسي ونرجع لو تريونغل د لا ريوسيت ونقول مع راسي تيان هذا الشيء ما مشاش كيف ما بغيت، علاش؟ لو بوركوا دي شوز. وديما لو بوركوا دي شوز نقلب عليه في راسي انا، ما نبقاش نقلب لراسي دي زيكسكوز، نقلب لراسي الاعذار باش نقول علاش. نو. الوغ مني كندوز لي بوت ا موين تيرم
Bien sûr, la même chose, كنبقى غادي حتى كنوصل le but ديالي à long terme, bien sûr en réalisant le moyen terme. Et bien sûr, les buts ديالنا à long terme, c'est des buts اللي vraiment هما grandioses واللي ما غاديش الواحد يقدر يحققهم بين عشية وضحى في 3 شهور ولا 6 شهور ولا عام، voire même عامين ولا 3 سنين. إلا ملي تنهضروا على ديامون، الناس اللي وصلوا لديامون راه تبارك الله دوزوا 5 ans ولا 6 ans ولا même plus مع جونيس تبارك الله ملي وصلوا ل 3% de chiffre d'affaires ديال لا سوسيتي. مي حنا اون فيز لوان سي فري، مي نبداو بلي بتي زوبجيكتيف ديالنا نخدموا عليهم نحققوهم ونبقاو غاديين وحيده وحيده درجه بدرجه حتى نوصلوا. لو بلوز امبورطون في هاد لي زوبجيكتيف ماشي غير نحطوهم، il faut qu'on les fixe, d'accord, mais il faut qu'on passe à l'action. هذاك لو بلان d'action اللي هضرنا عليه avec une bonne planification، خصنا il est temps de passer à l'action باش نخدموا على دوك لي زوبجيكتيف ديالنا. Une bonne planification exige une prise en considération de la qualité de temps. ملي كندير لا planification ديالي ونصوب لو بلان d'action ديالي اللي غنخدم عليه واللي غنحط فيه لي بوت ديالي à court terme à moyen terme à long terme، خصني ناخذ بعين الاعتبار لو طون. وهنا نرجع عاوتاني لو تيم اللي كنت درت لكم شحال هادي ديال لادمينستراسيون دو طون اي دو لاجوندا. وهنا فاش كنقول لكم حنا الحمد لله لي فورماسيون كلهم تيكونوا انغيستري. à chaque fois j'ai besoin d'une formation la communication انا نعاود نسمعها، l'administration de temps انا نعاود نسمعها، l'administration de l'agenda انا نعاود نسمعها، les clés de réussite انا نسمعها. كاينين d'autres bien sûr d'autres formations ailleurs, il n'y a pas de problème bien sûr. L'essentiel, il faut enrichir votre savoir اللي هو la base de la réussite. Donc كيف ما قلت لكم on doit prendre en considération la qualité de temps. باش ناخذوا en considération la qualité de temps اللي غادا تعاوننا في la réalisation ديال les objectifs ديالنا، on doit commencer toujours par les priorités. عندي une liste، أنا دائما تنخدم شنو بغيت ندير لو لوندومان، عندي لاجوندا ديالي وعندي اشنو غادي ندير لو لوندومان في الصباح وعندي في العشيه ومع 3، وخصني مع 3 ندوز غير نص ساعه هنا، وخصني 5 نكون هنا و4 نكون هنا. وإلا ما خدمتش هكا وخدمت بلا كاليتي دو طون غادي نلقى نهاري كيدوز. وكاينين الناس بحال هكا اللي نهارهم كله دايز، ملي كتجي تشوف كتلقى يلاه دار حاجه ولا جوج. وإن اوتر بيرسون تبارك الله تلقاها دارت 10 د الحوايج وعندها بزاف د المسؤوليات وكدير هادي ودير هادي ودير هادي ودير هادي. راه 24 ساعه عندنا كاملين، كل واحد فينا عنده 24 ساعه في النهار ياك. ولكن ملي كتخدم على لا كاليتي دو طون كتعرف كومون اوبتيميزي فوتر طون، كتجبدو بحال الستيك. هذيك 24 ساعه تعرف امتى تنعس وامتى تفيق وامتى تاكل وامتى تخدم وامتى تعيط لهذا وامتى تهضر مع هذا وامتى دير هذه. وهذا مهم في لا جيستيون دو طون اللي كتخليك حتى لي بريوريتي اللي خصهم يسبقوا واللي ما خصهمش يتسناو خصني نسبقهم، والحوايج اللي يقدروا يتسناو حيت الحوايج اللي ما تيقدروش يتسناو ما درتهمش في لو طون اوبورتان اللي خصهم يداروا فيه تيكون مشى الحال، سي ديجا مشى عليهم الحال، دونك سا نو سيغ بلو ا ريان. دونك لي بريوريتي ندير الحوايج بعدا اللي ما غاديش يتسناو نسبقهم هما الاولانيين وعاد نمشي للاخرين. وديما ملي تكون عندي لاجوندا ديالي كل نهار بالسوايع ديالها وبالمسائل ديالها راه جو مو بريبار ا لافونس كلشي. انا تنقول دائما تنعطي هاد ليكزامبل ديال كنت قلت اني حتى في لادمينستراسيون دو طون. ملي كنكون بالليل لاجوندا عندي دائما محطوطه وعارفه راسي غدا اش غادي ندير مع 10 الصباح ومع 11 ومع 12 ومع 2 ومع هذا، وعارفه البروغرام ديالي ديال غدا باش ما نضيعوش. وحتى لو بروغرام ديالي كنديرو دون مانيير باش ما يضيعش الوقت ليا، اي حاجه نديرها مناسبه مع الاخرى. لا ديليغاسيون
تدخل حتى هي في لا ريوسيت. La délégation, je délègue, je dois déléguer. Je dois enseigner et déléguer. En parallèle مع هذا الشيء خصنا نمشيو لي بازيك. لي بازيك ديالنا اللي تيقول لك دائما apprendre, enseigner, déléguer et contrôler. La délégation elle est très importante اللي كتخلي un très bon résultat يكون عندك. نرجعوا توجور الجونيس خدمه ديالنا un travail d'équipe وهذاك لو travail d'équipe نعلم فيه وليداتي ومنين نعلمهم نزيدهم حتى هما يخدموا مع وليداتهم ويعلموهم وكيبقى هكاك apprendre, enseigner, déléguer et contrôler. وكدوز لا غوليف للاخرين حيت هذوك الناس اللي معاك خصك تزيد بهم القدام وإلا بغيتي تزيد بهم القدام خصك تعلمهم وتعطيهم لا براتيك. نتعلموا دابا حنا لي فورماسيون اللي كناخذوا ولا اللي كنعطيو سي با دي فورماسيون تيوريك راه ماشي هز كتاب وقراه عليا لا سي دي فورماسيون اللي كنعطيوهم ا ترافير اون اكسبيريونس فيكو ديال ان بون بوطون. انا عندي 17 اللي دوز في الام ال ام عندي اون اكسبيريونس في لو تيران عندنا دي زيكسبيريونس في لو تيران اللي هادي ديرها ما صدقاتش ديال الاخرى تعرفنا خلاها لا كومبينيزون اوبتيمال وعرفنا كاع لي سكري وعرفنا كاع الامور اللي خصها تزيد بك القدام باش تنجح. سي تري امبورطون وحنا تنوصلوا لكم هاد لو سافوار باسكو بغيناكم تنجحوا ما بغيناكمش تغلطوا في شي حوايج اللي حنا دوزناهم ما كناش عارفينهم. دونك ديجا لو فيت باش مني كان اون فو سونسيني كومون فو دوفي ترافايي وكنعطيوكم حتى دي زيدي على دي زيغور اللي تقدروا كديروا وتنهضروا معاكم الهضره ديال الوالدين مع وليداتهم باش تستفاداهم راه سي تري امبورطون. دونك ديليغي اي كونترولي ماشي داك لو كونترول ديال الشيف نو كونترولي اسكو لي شوز سون بيان فيت باش الانسان يوريك اشنو هو الخطا من شنو هو الغلط من الصحيح. لو كونترول اللي كيدار غير بور vous mener sur le bon chemin غير باش نوريونتيوكم في le bon chemin. Une fois vous êtes bien orienté et vous êtes في le bon chemin عرفوا ريوسكم تما راه ديك الساعه راكم بحال سور دي غاي بحال شي تران اللي فوق ديك السكه غادي غير طول ما غادي يدور لها ولا ها. C'est très important. Impliquez vos proches dans vos buts. C'est très important de parler de vos buts مع les proches ديالكم مع la petite famille ديالكم. خدامين على الأهداف ديالكم خصكم تهضروا على مع les proches ديالكم. Vous devez les intégrer في les buts ديالكم حيت la réussite ديال هاد les buts ديالكم مع la petite famille ديالكم مع أقرب الناس ليكم غادي تلقاوهم ils sont concernés بهاد لا réussite وتتحفزهم اللي كتخليهم حتى هما يزيدوا معكم وحتى هما يتعاونوا معكم de loin ou de près indirectement ou directement في la réalisation ديال les buts ديالكم et qui dit réalisation des buts dit réussite. Impliquez vos proches في les objectifs ديالكم ملي تكون شي حاجه باغيين تحطوها وتوصلوا ليها تذاكروا معاهم عليها وشرحوا لهم لو pourquoi des choses comme ça vous aurez de l'aide كيف ما قلت لكم هذيك l'aide اللي ما تتكونش direct كتكون indirect. Alors on sait que jeunesse elle est basée sur le système binaire et donc chacun de vous عنده un groupe de personnes اللي ما عندوش واحد عنده جوج اللي ما عنده جوج عنده 10 اللي ما عندوش 10 تبارك الله عنده 20 et ainsi de suite. Donc tout le monde est appelé à faire une organisation un groupe de personnes اللي غادي يكون معاه واللي كيتسمى هما ولي داونلاين ديالكم اللي غادي يدخلوا معكم. Donc vous êtes appelés à être des leaders. Et quand je parle de leader, je parle pas de chef. Un leader, c'est la personne qui est à la tête d'un groupe et qui est là pour ramener tout le groupe vers la réussite. شد ليهم بيدهم كاملين vers la réussite. Et quand on est un leader, on doit être à la hauteur pour lidérer. On doit être vraiment avec des qualités en tant que leader pour pouvoir emmener votre groupe vers la réussite. وهنا
غادي نهضر لكم كيف ما قلت لكم قبيله على لي زانغريديون دو لا ريوسيت. ديك المليحه اللي غادي نزيدو في الطعام ملي كنبقاو نديرو لا غوسيت ديالنا ونطيبو، ملي كنساليو كنبداو نذوقو وتنشوف واش خاصها بزيره، واش خاصها مليحه، واش خاصها سمينه، على حسب شنو مطيبين. ومني كنذوق ما حد انا كنذوق وانا كنقاد بلي زيبيس. هاد لي زانغريديون دو لا ريوسيت جوستومون هما اللي غادي يخليوك ان بون ليدر. ومني غادي تكون ان بون ليدر عرف بلي ليكيب اللي معاك غادي تبقى ديما تشوف فيك المثل الاعلى، غتبقى فيك ديما تشوف فيك داك ليكزامبل واللي مني غادي تشوف فيك داك المثل الاعلى لو بون اكزامبل غادي تتبعك في الامور ديالك. كنتي كتحضر لي فورماسيون غادي يحضروا معاك، كنتي كتنوطي كينوطيو معاك، كنتي كتكون بونكتويل غادي يكونوا بونكتويل، حيت فاقد الشيء لا يعطي. حيت ان ليدر مني غادي يبغي اورينتي وليداتو في لا بون شوز خصو يكون هو تيطبقها وهو تيديرها. دونك غادي نديرو لو بروميير بوين كي تري امبورطون من هاد لي زانغريديون دو لا ريوسيت، être maître dans les détails. être maître dans les détails في اي دومين. اي دومين الا كنت بغيت نكون من الناس الناجحين نكون كنفهمها في السما قبل ما تنزل في الارض كيف كنقولوا، كون عندي داك ليسبري دغيا نفهمها، ما نبقاش نتسنى حتى تجيني ولا تيجيبوها ليا الودنيه. لا، être maître dans les détails. le deuxième point مع هاد لو بوين لو يكون عندي لوي اوبسيرفاتور. ملي تيكون عندي داك لوي اوبسيرفاتور لو شون فيزويل ديالي تيولي كبير، تنكون انا كنشوف هنا ولكن راه باين ليا اش واقع لهاد الجهه وباين ليا اش واقع لهاد الجهه. نكون ديما ايفيي بلوي اوبسيرفاتور. اي تروازيامون نكون اليكوت، ودني ديما تكون بحال ان غادار، ودني خصها ديما تسمع ديما تسمع. اي واحد بغى يهضر معايا نتصنت ليه نعطيه ودني مزيان ونرد البال مع اي حاجه واقعه، ونرد البال مع كل شيء لي ديتاي لي بيتي ديتاي اللي تنكونوا في واحد المجمع ولا كيكون ان جروب دو بيرسون شي حاجه دازت شفتي هذيك القضيه تيقول لك واحد لا والله الا كاع ما رديت لها البال، واحد كيقول لك ويلي انا شفتها وشفت معها واحد الحاجه اخرى. دونك هنا كاينه لا ديفيرونس، هنا فين كاينه لا ديفيرونس دان فري ليدر. ان فري ليدر il doit être maître dans les petits détails، يكون عنده l'œil observateur ويكون toujours à l'écoute. Quatrièmement, la volonté de faire. Le bon leader ما كيتسناش اللي يجي يقول لي نوض دير، لا. لو بون ليدر تتكون عنده هو ديك لا فولونتي دو فير. كاين شي حاجه خصها دار حنا كنعرفوا غير في لو كوتيديان ديالنا. في لو كوتيديان ديالنا سبحان الله العظيم كتكون شي مناسبه، كتكون شي حاجه كتشوفها خصها دار، كاين اللي غتيجي وتيربع يد في يد ويحط رجل على رجل ويتسنى كلشي يدار ليه، وكاين تبارك الله لا من عيالات ولا من رجاله كتنوض كتاخذ لينيسياتيف كتنوض تصاوب وهذا. وتبارك الله هذا الشيء عندنا حنايا في السيستم تعلمناه. وانا غادي نفكر ليكيب كامله تبارك الله، لاله حياه، لاله زينب، لاله نعيمه، مدام الزهراء، توت ليكيب سي العسري. لي زيفينمون اللي كنا كنديرو حنا راه كنا كنديرو اعراس، دي فيت غرونديوز بالبساطل وبالشوا وبالماكلات وبلي نوميناسيون بالضحك وباللعب، ومني كنوقفوا وقفه وحده كل شيء واقف. الى فريمون واحد لاصال كتكون لاصال دو فورماسيون قد ما جعل الله كلها ستيل ايكول، ما كتجي فين تجي 9 دي سوار حتى كترجع قاعه الافراح بلي ديكوراسيون ديالها بلي كادو محطوطين بالمسائل كلها، وتبارك الله ليكيب كلها خدامه وكلها طيره وكنطيروها. كيبقاو الناس في لي زوطيل غير حالين فمهم فينا. هذا هو لا فولونتي دو فير. ما تيبقاش. وكاين اللي كيتهرب من لا ريسبونسابيلتي، كيتهرب لا ريسبونسابيلتي راه عليه وكيتهرب منها. الوغ كو لا فولون ان فري ليدر هو اللي تيبغي يدير وتيدير بلا ما تيتحاسب، بلا ما تيقول ما الاخر ما دارش ولا ما الاخر واقف وانا جالس وانا واقف. هذه لا فولونتي دو فير من السمات من الحسنه اللي تتكون في ان بون ليدر. Cinquièmement, ne pas s'attendre à être payé pour ce qu'on fait, mais pour ce qu'on fait. ماشي pour ce qu'on sait,
mais pour ce qu'on fait. Ne pas s'attendre à être payé pour ce qu'on sait, mais pour ce qu'on fait. شنو بغات تقول هذا المعنى؟ كون تعرف العجب اللي كتعرف، ولكن إلا ما كنتيش كتطبق راه ما تتعرف والو. Tu le sais, tu sais beaucoup de choses, mais tu ne fais rien. Donc, اش غادي نستافدوا من هاد الليدر اللي كيسي beaucoup de choses et qui ne fait rien. Là, tu dois passer à l'action, tu dois faire. Donc, هذا c'est un point très important. On rejoint le point 6, ne pas avoir peur des compétences des autres. Le numéro 6, très important, ça. Le leader ne doit jamais avoir peur des compétences des autres. Je m'explique. Je suis un leader. وعندي des gens اللي يدخلوا من بعدي ودخلوا من بعدي ودخلوا من بعدي وعندهم ما يقولوا عليا. عندهم ما يتقال تبارك الله. Sur tous les plans. ما خصهمش يخلعوني. ما نخافش وناخذ منهم، واللي بغى يزيد تبارك الله الطريق موجوده محلوله لاي واحد. وهذا هو لو سيستيم ولو بيزنس ديال الجونيس. الجونيس ما كتحسبش بشحال من عام وشحال من وقت نتايا، ولا هذا دخل قديم وهذا يلاه دخل جديد، ولا هذا يلاه قال بسم الله. لا، كل واحد ولي كومبيتونس ديالو. كاين اللي يلاه كيدخل وتبارك الله العجب اللي تيدير ما تيديروش وحدين اخرين قبل منه بسنين. وهذاك الانسان ما خصوش لو ليدر ما خصوش يخاف من لي كومبيتونس دي زوتر، بالعكس خصو يستافد منهم ويستافد من لو سافوار ديالهم، وإلا طلعوا احسن منه الله يربحهم يزيدوا يكملوا الطريق. اي الطريق راه كلها محلوله لاي واحد. نيميرو 7 l'esprit d'imagination. Un bon leader عنده l'esprit d'imagination. علاش؟ كنا كنجيو كنلقاو اي حاجه كتلقاها قدامك ملي تيكون عندك دو زيسبري، ليسبري ديماجيناسيون ليسبري دينوفاسيون. هادو ملي تيكونوا مع ان فغي ليدر ان بون ليدر دائما الي اون تران ديكسيلي في الخدمه ديالو في لو طرافاي ديالو، الي اون تران دو شيرشي لا بون فورمول اللي غادا تخليه غادي بخير ومزيان. ومني تكون عندك داك ليسبري ديماجيناسيون ديما تتفكر في شي حاجه اللي هي احسن من هذيك اللي تحطات لك. l'innovation c'est très important. وافيك لو طون حيت انا دابا تنقول دائما الوقت ديما فين ما تيزيد، هذا العام ماشي هو العام اللي فات وماشي هو العام اللي جاي، ودائما كاينه شي حاجه اللي غادي تقدر تزيدها انت وخصك ديرها. نعطيكم اكزومبل ديال لي فورماسيون. انا sincèrement ça me fait un grand plaisir. le même thème يتعطى بشي من عند une autre personne غادي يتعطى احسن مني انايا بطريقه اخرى، سيقدروا يكونوا لي ميم بوين حيت كنهضروا عليهم نفس تقريبا نفس المحور، ولكن كل واحد كيفاش غادي يعطيهم نابورت كوا. بغيتي تهضر على ان برودوي كاين اللي كيهضر عليه بواحد الطريقه احسن من واحد اخر alors que il parle de la même chose. Donc l'esprit d'imagination, l'esprit d'innovation, il est très important chez un bon leader. Numéro 9, la loyauté. L'ikhlas, la loyauté, être loyal avec les gens qui t'entourent. الإخلاص الناس اللي دايرين بك مهم ومهم ومهم بزاف، هو اللي تيخلي ليكيب كلها غاده بخير. Numéro 10, éviter les négatifs et côtoyer les positifs. هذه نزيدوها على لا ام بي، على لاتيتود مونتال بوزيتيف. انا باغا نحتك غير مع الناس ايجابيين، الناس اللي يزيدوني في الطاقه الايجابيه. اللي عندي نيجاتيف وغادي يهبطوني ينقصوا لي من الطاقه ديالي ونضيع طاقتي معاهم، ما عندي ما ندير بهم، نهرب منهم نبعد منهم. عرفتي شكون هما هذوك الناس اللي النهار كله هما تيتشكاو؟ صبات الشتا مالا صبات، سخن الحال مالو سخن، برقات الشمس مالا برقات، ما برقاتش الشمس مالا. دوك الناس اللي تيكون ديما ني ils sont jamais contents alors que normalement حنا ترجع دائما للدين ديالنا اللي جات مرحبا بها. جات الشتا ندير بارابلوي، جاني البرد نسخن، جاني الصهد نتقاد انسي سويت. وي لو بروبليم؟ لاش غنبقى غير نشكي؟ لاش بقى منين نفيق الصباح وانا نشكي؟ هذوك الناس اللي فيهم الشكوى بزاف راه كلشي كيهرب منهم، واخا يديروا لهم خاطرهم في الاول ويتصنتوا لهم من بعد كتهربي منهم. لا،
خصني نكون ننسجم مع الناس اللي مني نجي دائما كيرفعوا لي المعنويات ديالي، دائما بوزيتيف. اي حاجه وقعت كيشوفوا فيها في لو بون سونس، في لو بون كوتي بوزيتيف. هذاك الكاس ديما تنشوفوا حنا الكاس، داك نص كاس العامر ما عمرنا ما نشوفوا في الخاوي. وهادو هما الناس اللي غادي يزيدوا بك القدام ويدفعوك القدام. ديما كوتويي لي جون كي سون بوزيتيف اي ايفيتي لي نيجاتيف. نيميرو 11 لو سونس دورجونس. اي حاجه بغيت نديرها لو سونس دورجونس، جو باس ا لاكسيون. ما نبقاش نقول العام اللي جاي لقاني كيقول ايوا بغيت ندير هذه، والله الا راه نمت وانا باغا نديرها وانا تنقولها وما تنديرهاش. اي حاجه بغيت نديرها اللي غادي تكون في صالحي نوض ليها ديك الساعه. اي حاجه نكون جالسه ليها نشمر ونوض. جو باس ا لاكسيون في اي حاجه. انا ملي تنقول اي حاجه ما تنهضرش على لو بيزنس، تنهضر على بزاف ديال الحوايج اللي في الحياه ديالنا اليوميه واللي تنبقاو نقولوا داكور جو في لو فير اي جو نو لو في جامي، وكنلقى الوقت كيدوز جو لو في جامي. دونك هنا ان بون ليدر سي لوي كي يا داك لو سونس دورجونس. نيميرو 12 avoir le courage de faire. علاش كنقول avoir le courage de faire؟ parfois on a peur de l'échec. وهذه هي اللي قلت لكم قبيله على لو كونكور اللي باغي يمشي بداك لا مونطاليتي بوزيتيف واللي غادي بلا مونطاليتي نيجاتيف. تيلمون الواحد خايف يفشل في شي حاجه ما تيقدرش يديرها، كيخاف. لا، نتشجع ونديرها، واخا نطيح واخا نفشل فيها او موان جي اسيي دو لو فير. كيف كيقول لك واخا انت تموت غادي تموت وجالس كتحاول ديرها، على الاقل راك au moins درتيها، حاولتي ديرها واخا ما توصلش ليها. donc avoir le courage de faire. numéro 13 هذه تابعه لا confiance en soi، الثقه بالنفس. هذه تتبع حتى هي لو courage de faire، تابع الثقه في النفس. ملي كتكون عندي الثقه في النفس يكونوا من الملايين البشر غاديين علي منه، انا بوحدي شاده طريقي على اليسار وعارفه راسي فين غادا. je m'en fous de le groupe de personnes اللي طوند البشر غادا ليه، وغادا انا شاده طريقي عندي مون اوبجيكتيف وتابعه. je m'en fous des autres. c'est clair et net. كنعرفوا هاد البيزنس ديالنا بزاف الناس ما كيعرفوش، بزاف الناس ما واخدينش فيه ليه فكره مزيانه، ما عارفين عليه حتى غرام. وكتقدر تصيفط ليه انت باش تبارطاجي معاه وتقول ليه يدخل معاك ويشوف يستافد من هاد لوبورتونيتي اللي طحت في بين يديك، ويبدا ما يدخلش معاك ويبدا يكريتيكي هو راه ما عارف والو، ويبدا يقول لك شي حوايج اللي غادي يخليوك انت تحبط. ما عمرك ما تحبط، تكون عندك الثقه في نفسك وتكون عارف راسك شنو درتي وفين غادي وفين باغي توصل. اللي باغي يتعاون معاك باش يزيد بك معاك القدام مرحبا، واللي باغي يبدا يكريتيكي وداك الشيء تي لو ليس ا كوتي. 14e point être sincère et honnête. هضرنا عليه قبيله في لا فيلوزوفي. لا سانسيريتي ولا لونيتي elle est très importante اللي خصنا نمشيو عليها كاملين. امبوسيبل ما نكونوش في طريقنا غاديين بين سانسيريتي اي اونيت. هاد لا سانسيريتي لا لاحظتوا هاد لي بوين اللي سنعطيكم وحده كديك الاخرى. لا سانسيريتي لونيتي كتعطيك tu inspires confiance للناس. هاد لا confiance en soi plus la sincérité plus l'honnêteté plus le courage de faire tu inspires confiance. الناس كيعودوا يثقوا فيك، تيحسوا بك. حيت il faut savoir une chose الله يخليكم، سي هاد لي بوين اللي كنهضروا عليهم راه ما كتصنعوش، راه ماشي كيتشراو بالقفه وتبدا ديرهم مع الناس. نو، سي دي سونتيمون سانسير عندك لداخل اللي كيسو ترانسميت، والناس اللي كتعامل معاهم كيحسوا بهذا الشيء، كيحسوا بلا كونفيونس، كيحسوا بلونيتي ديالك، كيحسوا بلا سانسيريتي ديالك، كيحسوا بلو كوراج ديالك. دونك هذا الشيء راه ما تيتصنعش، هذا الشيء خصو يكون في الانسان، والا ما كانش فيه رجع لذاك الطابلو اللي قلت لكم باش يشوف لي ديفو لي كاليتي ويخدم على راسو هذا الشيء، ويخدم على راسو باش يتبدل، باش يولي واحد الانسان اللي اي واحد تلاقى به في لو بروميير كونتاكت كيحس به وتيبغيه. نيميرو 16 être responsable volontairement. هذه هي اللي جات
elle coïncide مع la volonté de faire اللي قلت لكم قبيله. On n'a pas besoin باش شي حد يقول لنا نوضو ديروا ولا نوضو فعلوا. Non. كنا خصنا نحسوا بريوسنا ريسبونسابل باسكو اوني في اون سول كوميونيتي وغاديين في طريق وحده وخصنا نمشيو على طريق وحده. ايمي لي زوتر، هذه الجوا لامور اللي هضرت عليه قبيله، المحبه لله، اللي نبغيه لراسي نبغيه لوحدين اخرين، ما يكونش يدير ليغويزم، ما يكونش اناني. الانانيه اصعب الديفو اللي كاين في الانسان، اللي كيبغي غير راسو والحاجه الخيره اللي هو بوحدو وما يبغيش الناس. زعما فريمون ليغويزم سي ان تري غران ديفو اللي كيخلي الناس يهربوا منك من يحسوا بك فيك الانانيه. reconnaître et féliciter les autres، نزيدوها على reconnaître les compétences des autres. اي واحد دار شي حاجه زوينه on doit le reconnaître، le féliciter، برافو. وهذا الشيء عندنا تبارك الله، راك شي اي واحد كيزيد غير خطوه لقدام on le félicite. numéro 19 l'esprit d'équipe. C'est normal. 19 et 20 غاديين ensemble. L'esprit d'équipe ou l'esprit de partage. حيت ملي كنخدموا en équipe bien sûr خصو يكون l'esprit de partage. إلا ما كانش l'esprit de partage ما يمكنش لينا نزيدوا ensemble بهاد l'équipe كامله اللي غادا. numéro 21 être un bon exemple pour les autres. كيف ما قلت لك اي حاجه بغيتي تنصح بها ديرها انت الاولاني، اي حاجه بغيتي تقولها لشي حد يديرها ديرها انت، خصك انت تكون ان اكزامبل. 22 شرحتها لكم قبيله، apprendre, enseigner, déléguer et contrôler. obligatoirement il faut déléguer. اليوم معك 10 الناس غدا غادي يوليو 100. tu ne peux pas gérer la totalité, donc il faut que tu délègues, tu enseignes et tu délègues et tu contrôles في le bon sens باش كل شيء يكون impliqué معك في le bon résultat. numéro 23 demander conseil. Demandez conseil, demandez les informations, demandez de l'aide. Demandez de l'aide parce que parfois on est كنبغيو نعاونوا اي واحد ياك، ولكن parfois كاين ان سيلونس. ناس اللي كيكون عندهم واحد لو سيلونس تيجيب لك الله راه فاهم، حيت بعض المرات كنقولوا posez des questions si vous avez besoin de quoi que ce soit. On est là pour vous aider, on est là pour vous enseigner. Donc كاين اللي كيسكت، هذاك le silence il n'est pas bien. Non, il faut demander de l'aide, il faut demander des conseils. الحاجه اللي ما عرفتوهاش راه ما كاينش شي حد بدا هنا في جونيس وكيعرف كل شيء نهائيا. يكذب عليك الكذاب، راه اللي بدا تعلم ودار دي ريشيرش ودار ان طرافاي بيرسونيل وسول ودار دي فورماسيون كيقلب. وما تجي ما كاين زعما ماشي شي حاجه اللي هي ما زويناش اللي غادي تقول مع راسك لا حشومه ما نقدرش نسول. لا او كونترير، حشومه هي الا ما كنتيش عارف وسكتي وبقيتي ديما ما عارفش. ولكن الا سي تو دوموند كونساي سي اون بون شوز. numéro 24 transmettez les choses positives et vous allez recevoir que du positif. عطي البوزيتيف تاخذ بوزيتيف، عطيتي النيجاتيف تاخذ نيجاتيف. سي كلير، داكشي اللي عطيتي تيرجع لك. هذه هي ديال récolte et semence اللي زرعتي كتحصلوا. numéro 25 prendre les bonnes décisions au moment opportun. كيف ما قلت لكم كاين شي حوايج اللي خصهم يتخادوا ملي تبغي تاخذ اون ديسيزيون كتخاد في لو مومون كونفينابل، سينا مشات بحال التران. تنعرفوا حنا ديما تنقولوا لي زوبورتونيتي، ماشي غير لي زوبورتونيتي، اي حاجه كطيح بين يدك الفو سيزير لوكازيون ديك الساعه، سينا مشات التران تقدر تشد لو ديرني فاغون ولا محاش. Donc, il faut saisir prendre les bonnes décisions في le moment opportun. Numéro 26, avoir une idée précise sur ce qu'on veut. وهنا غادي نبدا غير واحد السؤال، هذا ديما كنعطيوه. اي واحد دخل فيكم الجونيس خصو يعرف راسو علاش دخل. Posez-vous cette question, pourquoi je suis là à jeunesse? Qui est lié pour l'argent, qui est lié pour les ventes, qui est lié pour les produits, qui est lié pour un épanouissement interne au sein de cette famille, qui est lié pour le savoir, qui est كل واحد. Donc, ce que vous voulez, vous devez le savoir. وباش علاش خصكم دائما تبقاو تسولوا راسكم عليه، كتبقاو ديما تفكروا le pourquoi des choses. Pourquoi je suis là؟ وكتبقى تفكر هذا الشيء علاش انت هنا،
وكتبقى ديما تخدم عليه باش تحقق داك الشيء اللي نتا عليه هنايا. Numéro 27, améliorer votre qualité de vie jour en jour. Et vous devez sentir ce changement et cette progression. نعطيكم واحد l'exemple. مني كتبدا تغير حياتك، كتغير la qualité de ta vie sur tous les plans. ما كتحسش بواحد l'épanouissement، واحد la satisfaction interne. شتي هذيك لا ساتيسفاكسيون انترن اللي كتكون عندك à l'intérieur de toi هي اللي كتخليك عاود تزيد عاوتاني tu t'améliores، عاوتاني une satisfaction un épanouissement، عاوتاني تزيد، عاوتاني un épanouissement، عاوتاني une amélioration، وكتبقى غادي وانت كتغير. هذا هو لو شونجمون اللي قلت لكم. Le savoir vivre et le savoir être, c'est quelque chose qui vient de notre propre volonté. حتى شي حد ما يقول لك ما الفلان هكا، ما الفلان عايش هكا، ما الفلان بخير. C'est pas question d'argent. C'est l'argent, c'est un plus, une valeur ajoutée. Mais le savoir vivre, c'est être bien épanoui, être bien, يكون un bien-être عندك، عرفتي شنو un bien-être مرتاح، عاجبك راسك، عاجبك عيشتك، عاجبك كل شيء اللي داير بك، كل شيء كيبان لك زوين. عرفتي ملي كتوصل لهذا لو ستاد راه tu es vraiment سبحان الله العظيم وصلتي لواحد ليتاب اللي ربي باغيك بخير بخير بخير. Le numéro 28, la persévérance. La persévérance هي اللي كتخلي ديك l'énergie renouvelable عندك تيولي une énergie renouvelable. ماشي الباتري بدات كتشعل حمراء تلاح، لا، rechargeable. une batterie rechargeable وداك l'énergie rechargeable. علاش؟ حيت لا بيرسيفيرونس، حيت ما تقدر تكون الامور غادا عندك بخير وعلى خير، ويجي ان بتي اوبستاكل. انا ما تنقولش ان بروبليم، دائما تنهضر على انكونفينيون اوبستاكل. جا ان اوبستاكل سي با اون ريزون كو جو لبس لي بغا، با دي تو. كاين ان اوبستاكل نهز بابا نحيدو من قدامي اي ريبلوت، والا ما قدرتش نهزو بوحدي جاني ثقيل نطلب دو لاد، نشوف اللي يهز معايا هاد لوبستاكل ولا هاد لا باغيير ولا هاد الحاجز اللي قدامي، ونحيدو من قدامي ونزيد نكمل على الطريق اللي انا عارفه مني سنحط هذاك لو بوت ديالي، داك الهدف ديالي قدامي تيبقى يبان لي غير هدف. اي سويي سيغ اي سيغتان كو لي زوبستاكل اللي غادي نتلقاو، لا فورس اللي غادي تكون عندك والانرجي اللي غادي تكون عندك ديال لونفي داريفي ا طون بوت، ما غادي يبقى يبان لك حتى شي اوبستاكل. شحال من واحد كتكون واحد تيجي واحد المشكل واحد دو بيرسون، اون بيرسون كيبان لها هذاك البروبليم راه جبل قد جبل كثير عليها وبزاف عليها وتيحطمها وكيسالي معها وتيخليها هابطه للزيرو، و اون اوتر بيرسون qui le dépasse et qui continue vers l'avant. Quelle est la différence entre ces deux personnes? La volonté, l'énergie, الثقة في النفس، l'envie d'aller vers l'avant et ainsi de suite. وهذا هما اللي تيخليو ديك الانرجي ديالك ديما ريشارجابل ورينوفلابل، واللي كيخليوك ديما غادي لقدام. تنعطي واحد ليكزامبل على هاد لو بوين اكزاكتومون. اون فام اللي دارت واحد لو سو دو لونغور، بطل الركورات كاع ديال دوك لي سبورتيف اللي كيديروا لي سو اون لونغور. اون فام نورمال مني جاو يشوفوا علاش دارت هذاك لو سو اون لونغور قد ما جعلوا الله، لقاو السيده كانت هنا وشافت ولدها سون اونفون كان في الخطر، ومع الشوفه شافته في الخطر نقزات واحد التنقيزات تلاحت على ولدها باش حيداتو من الخطر. افوتخافي واش هاد السيده سي اون اتليت؟ يعني با اون اتليت، ولي زاتليت ما داروش داك لو سو اللي دارت هي، ومني قالوا لا تعاود هذاك لو سو ما قدرش تعاودو، ما وصلت حتى لا مواتي ديالو. شنو اللي خلاها دير هذاك لو سو هكاك؟ با سي لا فورس اللي جاتها انترن، خايفه على ولدها وخايفه على الله يحفظ داك لو دونجي اللي كان فيه، وهو اللي خلاها نقزات. با اكزاكتومون سي توجور كوم سا. اي حاجه اللي كتخلي لك فريمون كتعطيك واحد الطاقه، واحد القوه كبيره اللي كتخليك تزيد فيغ لافون، حتى شي حاجه ما تحبسك. اللي جات قدامك قلت لك حيدها هزها حيدها، ما قدرتيش حيدها في دوموند دو ليد وعيط اللي هزها معك.
وزيد مازال قدام. Numéro 29, ne pas avoir peur de l'échec. هذه قلتها d'une autre manière. L'échec, c'est toujours une leçon pour nous. أي فشل وصلتي ليه حسبوا درس اللي غادي يخليك توقف وغادي دير تعطي حسن. ما عمرك ما تخاف من الفشل وتجلس ما دير والو. دير passe à l'action. N'aie pas peur. كون عندك داك لو كوراج دو فير. نجحتي مرحبا، ما نجحتيش هذاك ليشيك غادي تعرف كيف ما قلت لك غترجع لراسك. تقلبش على دي زيكسكوز. الا كنتي كتقلب على دي زيكسكوز ما عمرك ما تزيد لقدام. نو، راجع نفسك وشوف اشنو اللي درتي وشنو اللي ما درتيش وشنو اللي كان خصو يدار وشنو اللي ما كانش خصو يدار، وعاود اون دوزيام فوا وغادي ديك الساعه غادي ديرها احسن. Numéro 30, ne perds. Je ne perds rien, ça vaut le coup d'essayer. هادي une devise غادي نكتبوها الله يعطيكم السر وتسطروا عليها بالحمر. هادي انا عزيزه عليا بزاف وهي لا دوفيز ديال الحياه ديالي واللي مشيت فيها في بزاف ديال الحوايج بخير وعلى خير. je ne perds rien, ça vaut le coup ولا ça vaut la peine d'essayer. اش غنخسر؟ شي حاجه اللي نجيو للجونيس. جونيس تعرضات عليا ياك. كاين كيسيون دو طون، كيسيون دو سيركونستانس ديال كل واحد، الخدمه، المسائل كلها وهذا، ولكن كتشوف حتى كتعيا كتقول جو نو بي ريان، سا فو لا بين ديسيي. ندخل جو في ريان بيردر. غندخل غنتقيد غنستافد، عندي ان سيت، عندي ناس، دخلت وسط واحد لا فامي بوزيتيف، دخلت واحد لي مونبر اكسترا اوردينير. اش غادي نخسر؟ ما غنخسر والو. البرودوي غناخذو غنستعملو غنبيعو غادي نرجع فلوسي. اي كيسكو جو بير؟ جو نو بير ريان. وهاد لا دوفيز خليوها عندكم وما عمركم ما تنساوها دائما. je ne perds rien, ça vaut la peine d'essayer. دونك هذا هو لو ديرني بوين اللي بغيت نهضر عليه ان طونك بون ليدر. اشنو خصني نكونوا الصفات اللي نكون فيهم واللي يخليوني كنجح في الحياه ديالي وفي البيزنس ديالي، حيت سي اون كونتاميناسيون بحال كورونا. النجاح كتنجح فيه انت وكتعود كتعادي الناس بالنجاح. Donc, côtoyer les gens positifs, côtoyer les gens qui ont réussi dans la vie, qui ont réussi dans un domaine, ou demander conseil. Je pose, je demande les gens nouveaux, اللي يلاه تيدخلوا باقي ما تعرفوش بزاف الامور. n'ayez pas peur. كل شيء tout s'apprend. كل شيء تعلم. كاع الناس اللي دخلوا راهم تعلموا بشويه بشويه. Donnez-vous le temps d'apprendre et de connaître. Faites de recherche. عندكم un site كبير، عندكم ان اوتي دو ترافاي اكستراوردينير ديال جي موبيل اللي فيه العجب. غير خذوا وقتكم اللازم. surtout l'administration de temps, vous l'administrez comme vous voulez. Chez vous, vous êtes à la maison avec votre portable. Dès que vous avez un moment, essayez. هزوا الريدو ديال البيزنس ديالكم وتعلموا شي حاجه وتعرفوا شي حاجه. Donc en général هذا هو le thème d'aujourd'hui. برافو عليا ساليت مع 22h04 ديك الساعه ونص اللي كنت باغا ندير هي هذيك. دونك جيسبر كو تو الموند vraiment surtout les gens qui ont assisté, ils ont appris beaucoup de choses من هذا لو تيم اللي ديال اليوم اللي اكستراوردينير اللي تعجبني بزاف عاد. وكيف ما قلت لكم الحمد لله نجحنا في حياتنا، نجحنا في العمل ديالنا. الناس انايا لي كوليغ اللي معايا في لا رويالير ماروك نهار اللي خديت ما ديميسيون ديالي معاهم كلشي بقاو كيتسائلوا عليا علاش مشيت وباقي لحد الان عندي بون ريلاسيون. الناس الحمد لله ديال الام ال ام نفس الشيء، القدام والجداد والحمد لله هذه من نعمه من عند الله كيف ما تنقولوا. واللي ساساكيير افيك لا بونتي دو كور. ملي تيكون القلب ديالك صافي ويكون القلب ديالك فريمون فيه بزاف الصفات ديال الدين ديالنا والمبادئ واللي برينسيپ اللي هضرنا عليهم كاملين. soyez sûr que vous n'allez que réussir. Il y aura pas d'échec. Vous n'allez que réussir. Et bonne soirée pour tout le monde. Je laisse la parole à Zineb, Mohsin. Et bravo à tout le monde et merci pour votre assistance. Ça me fait un très grand plaisir et ça a vraiment
ça nous encourage à faire mieux et à vous donner encore plus. Oui, Madame Amina, merci, merci beaucoup. Des grands applaudissements silencieux, bien sûr, ou Anna de ma part, ou au nom de tous les assistants et de tous les distributeurs, je vais vous applaudir, Madame Amina, sincèrement, pour le thème très important, le thème magnifique. وانايا واحد الوقيته تيلمون لي باتري سون تيلمون شارجي وحنايا سور زوم وسور ديجيتال وليت خايفه لا يوقع شي سيركوي باسكو الديبي غيكون طلع بزاف ويا با ما شاء الله يا با دو بروبليم لا في الانترنت ولا حتى شي حاجه باسكو تيلمون كانت لا شارج بارتو يعني حتى من Donc, sincèrement, merci beaucoup. C'était une formation excellente, excellente. C'est des clés. À chaque mot, à chaque point, les هضرت عليه Madame Amina, pour moi personnellement, قبل ما نسيديو la parole à tout le monde ونحنوا les micros, pour moi, كنقول هذه هي la clé اللي خصني نخدم عليها. Non, je vais ajouter l'autre clé. Mais sincèrement, لقينا هاد les clés كلهم ils sont des clés intéressants vraiment منين le thème راه شفنا الموضوع ديالو c'est les clés de la réussite alors il y a plein de clés اللي خصنا نخدموا عليهم c'est des points très importants c'est واحد لو tableau déjà اللي ان شاء الله prochainement نقصوا les moins ونزيدوا les plus les bonnes habitudes donc un thème extraordinaire, ça m'a motivé, ça m'a travaillé au fond de mon cœur. أي point كنت كنقيدو أنا personnellement كنقيدو وتنفكر فيه je réfléchis sincèrement في هذا le point ça c'est bien, ça c'est pas bien, je dois mettre ça, je dois يعني sincèrement c'est très important. Donc merci Madame Amina, merci vraiment, vous êtes un grand leader, un exemple à suivre. Ou je vais céder la parole جو سي كو إليا غيكونوا تدخلات كاين الناس اللي عندهم يمكن ماشي اسئله ولكن سورتو لي جون اللي اول مره ولا لي ديستريبيوتور اللي اول مره كيسمعوا هذا لو تيم حنا سمعناه با مال دو فوا ودائما بور موا بيرسونيلمون on dirait que la première fois كنسمعوا راه كنت tellement attentive كنت tellement j'ai noté tous les points c'est il est extraordinaire. Donc, merci pour la dernière fois et je vais céder la parole à tout le monde. S'il y a quelqu'un qui veut parler, marhaba et félicitations pour tout le monde. Merci Zineb. Donc, on ouvre les micros pour les assistants s'ils ont une intervention. Marhaba bihom. Donc, oui, vous pouvez activer vos micros. Bonsoir Madame Amina, bonsoir tout le monde. Bonsoir, vous allez bien? Bon, moi j'ai rien à dire parce que اللي كنت غنقول قالتو Madame Zineb تبارك الله كيف قالت حنايا on est toujours en train de noter et tout. Et moi ce que je peux dire c'est aujourd'hui les assistants كاع اللي كاينين هنا ils ont eu leur premier trousseau de clés. Alors ما عندهم voilà ما عندهم حتى شي عذر effectivement ما عندهم حتى شي عذر البيبان نجاح فوالا ils n'ont زعما aucune excuse دابا غير الا طبقوا غير هاد لي بوين راه ils vont réussir, ils vont avoir de très grands résultats. Merci beaucoup. Comme toujours, comme d'habitude, les مولفين عليكم واللي كيف كنعرفوك ديما généreuse في كل شيء تبارك الله. وفريمون هاد لي بوين الا بغيت نقول للناس اللي هنا معانا عندي مكتوبين جو سي با combien de fois ou toujours كيف قالت مدام زينب je les note, je les révise والحمد لله on a eu de très bons résultats pour l'autre MLM où je souhaite les bons résultats aussi pour les assistants inchallah. Merci Madame Amina, merci beaucoup. Bonsoir Madame Amina. Bonsoir Lalla Nadia.
Déjà, on va souhaiter la bienvenue à Madame Nadia Msfioui de Rabat. C'est ma petite Ah oui, frère. merci. Donc, Tabarakallah félicitations pour عليك votre Amina, comme toujours, comme on vous a toujours connu, et vous êtes super. Bien sûr, toujours notre grande leader. On a appris beaucoup de choses de vous et on est très, très content de vous retrouver, de retrouver toute l'équipe, Madame Mohsin, Madame Hayat et tous les autres que j'ai pas encore reconnus qui sont avec nous. Alors moi, je suis vraiment très ravie de faire cette affaire avec vous et je vais faire de mon mieux et de bien travailler pour arriver là où je veux, comme tout le monde. Inch'Allah, j'espère que tout le monde va bien travailler, suivre vos conseils, comme toujours. Comme il a dit Madame Hayat, on a réécouté plusieurs fois ce thème. Alors, vraiment, c'est superbe. Et c'est même pour notre vie personnelle. On a appris beaucoup de choses dans la vie personnelle d'Yenna, avec nos enfants, avec nos maris, avec tout le monde. On vous remercie beaucoup de votre savoir que que vous partagez avec nous. Et c'est très gentil à vous encore une deuxième fois. Et merci pour toute l'équipe. Et à très, très bientôt, Inch'Allah. Merci. Tout le plaisir est pour moi, Nadia Arti. Donc, vous savez, quand on aime, le plaisir de partager, on l'a au fond de nous. Ce n'est pas quelque chose mais bien sûr, ça nous fait plaisir de partager tout ce qu'on sait. Encore une fois dans ta deuxième famille jeunesse à Nadia. Merci beaucoup, Amina. Merci beaucoup. Merci. Bon courage. Merci. Oui, il y a Madame Khamlish, Mademoiselle Khamlish ou Madame Khamlish. Madame Khamlish, votre micro est activé. Madame Khamlish, votre micro est désactivé. Appuyez sur votre micro pour parler, Madame Khamlish. Appuyez sur le micro pour l'activer. Oui, Lala Amina, désolée. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Lala Amina. Bonsoir, madame. D'abord, je vous félicite. C'était vraiment une formation très intéressante. Ce trousseau de clés, c'est vraiment très, très intéressant. Et aussi pour notre vie personnelle. Vous avez parlé voilà, sur des points qui restent très intéressants. Et sincèrement, moi personnellement, ça m'a fait réfléchir sur beaucoup de choses. Peut-être même, je me suis rendu compte qu'il y a des choses que je dois améliorer, que ça soit sur ma vie personnelle et peut-être même sur le côté business et même peut-être aussi sur le côté professionnel. Et ce qui m'a intéressé le plus, c'est le triangle de la réussite. Travailler sur le tableau des plus et des moins, ça c'est très très important. C'est très important parce que ça va permettre à la personne de vraiment de citer tous les points de qualité et les défauts, et ça va permettre d'avoir plus de visibilité pour pouvoir se corriger petit à petit. Exactement. Voilà. Exactement. Et voilà. Oui, Lella. Oui, exactement. C'est quand on accepte le changement et on ne se trouve pas des excuses pour soi-même et on commence à changer, c'est là qu'on commence à s'améliorer. Exactement, exactement. Et ça m'a vraiment, tabarakallah alik, que vous avez bien transmis le message, c'est vraiment très très clair, bien écrit. Et je suis vraiment ravie d'être parmi vous. Voilà. Et je vous remercie. مرحبا بك Madame Khamlish, Madame Asma Khamlish avec Safi Boutaina. Ils ont intégré ma jeunesse avant-hier eux aussi, elle aussi plutôt. Donc c'est leur première formation aujourd'hui. Donc مرحبا بكم معنا Madame Asma, soyez les bienvenus.
Merci beaucoup لاله أمينة. Merci beaucoup. جو كخوا كو السي العسري واحد لا ما واقفه. سي العسري. وي السلام عليكم. وعليكم السلام السلام. عليكم لاله امينه، تبارك الله عليك. الله تبارك الله يبارك. عليك نوتخ غرونيدر، ما شاء الله عليك دائما الجديد، وهادشي اللي ولفنا فيك دوبوي اكستون الحمد لله. يعني الانسانه اللي كنلتجئوا ليها لا ماجوريتي ديال لي ليدر اللي كانوا في اكس ليمينيم، الا بغينا نقولوا ميدسان ديالنا، هاد لا بيرسون هي اللي كنهزوا جميع مشاكل ديالنا كنحوا لهم ليها هي، ولكن دائما امراه من حديد. فيليسيتاسيون لاله امينه، ما شاء الله عليك، ومرحبا بالناس الله الجداد يبارك. معنا. وغير كاضافه انك شرتي ليه امينه، فالنجاح بالنسبه للنجاح هو ما كيحتاجش بزاف ديال العلم، بالعكس كيحتاج الحكمه والتركيز على في اساس النجاح ككل، في العمل ولا في التجاره ولا في اي حاجه. دونك في ليمين ديالنا اساس في ان الواحد يحضر ويثق براسو، يثق في النفس، ويتكل على الله، يعني ما غاديش يفشل. وحتى الا كنقولوا الفشل كنخافوا منه، فالفشل في حد ذاته فهو نجاح. لان الا كان اي واحد منا كيعتقد بان العلماء ولا الاذكياء ولا الاشخاص الناجحين في الحياه كلهم ما عمرهم فشلوا، هذا خطأ. فمعظمهم كيفشلوا، ولكن من بعد الفشل ولكن العزيمه والاراده كيوصل للمبتغى ديالو. effectivement سي العسري. دونك الفشل خصنا ناخذو كدرس اللي يخليه باللو كوتي بوزيتيف ديالو اللي كتخلينا. عافاكم الميكرو عافاكم. مدام زهراء عزيز لو ميكرو سيل فو بلاي. دونك قلتي السي العسري، قلت لك الفشل بحد ذاته راه درس اللي كيعاوننا باش كنقدروا في عوض ما نقزوا خطوه كنقدروا نقزوا جوج خطوات، حيت تعلمنا من هذاك الفشل خديناه كدرس. اكزاكتومون لا امينه. والنجاح في حد ذاته هو ماشي عباره عن امنيه خصني نتمناها باش ننجح ولا نتخيلها فقط ونبقى ناعس، ولكن هي التزام ومجهود وعمل جاد اللي كيعمل به الواحد، وهذا الشيء كله بدون تضييع الوقت يعني ويدوز لواحد لاكسيون، يخدم ويتبع ويصبر، ان الله مع الصابرين. يعني الا الواحد صبر وخدم، ربي سبحانه وتعالى كيتعاون معاه. وكاين واحد المثل في هذا السونس هذا اللي كيقول من جد وجد ومن صار على الدرب وصل. يعني لا بد من اجتهاد ولا بد من استمرار. هذه اللي كنلقاو في حياتنا ما هما الا عباره عن حجيرات كنلقاوهم في الطريق ديالنا. انا كنقول لاي واحد فينا هاد الحجيرات اللي كيجعلونا نتعثروا ولا يحبسوا لوبجيكتيف ديالنا، نحاولوا نجمعوهم ونبنيو بهم واحد الحيط بالجنب ديالنا اللي غيسد علينا اي حاجه ما غاديش تكون في لانتيري ديالنا، ونزيدوا لقدام. ميرسي بوكو مدام. ميرسي ا توا. الوغ بقى واحد اليد مهزوزه، مدام خمليج. Donc, je crois qu'il n'y a plus d'intervention. كلشي clair et net. Donc, Madame Zineb, je vous donne la parole pour clôturer. Oui, justement. Donc, c'est vrai, je crois que il a tout le monde la parole, ils vont dire la même chose. Je crois que tout le monde va parler le même langage. اللي متفقين معنا في كاع التدخلات اللي قلنا، كو سوا سي العسري، كو سوا مدام سويوي، كو سوا مدام خمليش. يعني on n'a rien à dire sauf que merci pour la formation. Inch'Allah à la prochaine formation. Donc on espère Inch'Allah à chaque fois ما نشوفوش ما ناخذوش هاد البلوك نوت
tout ce qu'on a noté ونحطوهم يعني ما نعاودش نشوفوهم لا ما نكرهوش de temps à autre نعاودوا نقراو نعاودوا on jette un coup d'œil ونشوفوا شنو خدينا ونعاودوا نحفزوا راسنا براسنا ونعاودوا يعني نطلعوا عليهم اشاك فوا وكل مره كل ما حسيت براسي واحد الوقيته خصني une aide ولا خصني quelqu'un qui m'encourage ولا نرجع لي تيم اللي عندي نرجع سكو جي écrit سكو جي نوتي سكو جي vu سكو جي entendu سكو ونقرا وبلا ما كنحسوا راه كنلقاو واحد لا موتيفاسيون سبحان الله العظيم كطلع عندنا وواحد كنعاودوا نشارجيو لي باتري كيف قالتنا مدام امين ميرسي وان شاء الله à la prochaine ou j'aimerais bien que la prochaine fois on va être ان شاء الله le double ديال هذا الحضور اللي معنا اليوم وشاك ديستريبيتور ولا شاك ديستريبيوتريس معنا اليوم ان شاء الله جيسبر و جو سوي سور اي سيرتين كو لا بروشين فوا كل واحد غيكون معاه جوج ولا ثلاثه ديال الوليدات سورتو جو بارل او نوفو اللي سي سور كو لا بروشين سيمين ولا لا فورماسيون بروشين ديال لو سامدي غادي نكونوا كاملين هذا المجمع اللي تلاقينا اليوم كل واحد غادي يجيب معاه وغادي يكون ديجا الى في لونغيسترومون ديال 2 ولا 3 بيرسون parce que يعني خدا une très bonne motivation pour réussir وخصو يطبقها على راسو il doit voir يعني le résultat donc غادي نشوفوا le résultat c'est sûr le lundi et le jeudi les formations ou inchallah à la prochaine bonne nuit pour tout le monde ou à la prochaine formation avec un nouveau thème inchallah bihawlillah et merci et c'est bon, Madame Amina, on va quitter. Oui, donc on va vous dire une bonne soirée. Oui. Oui, c'est la série, oui, pardon, c'est la série, تفضل. Pardon, je pense, Madame Amina, que à déclencher, Inch'Allah, la semaine d'après, il y aura une surprise. Inch'Allah, pour le samedi prochain, Inch'Allah. غادي نقولوا على لا soirée de reconnaissance. نخليوها surprise نهار الخميس. Alors, c'est vrai que la semaine prochaine, ça va être le début du mois. Donc, il y a des gens qui sont en train de travailler sur la récompense d'El Safir Eli, Safir Succès. Et Inch'Allah, la semaine prochaine, on va dire une soirée de reconnaissance le samedi prochain, Inch'Allah, bien comme il faut. Et on aime كيف ما قالت زينب d'ici la semaine prochaine. هاد لا سيمين بعدا tout le monde doit avoir un résultat ان شاء الله اللي غادي يخدم على ان بوت ديال هاد لا سيمين ديجا سي بون Oui, سي justement. Oui, c'est la série, justement. Oui. Donc, puisque le point doit aller, c'est le... Oui, تفضل, c'est la série, تفضل. Non, vas-y, Zineb. Je dis juste Oui, merci, Madame. Oui, justement, Inch'Allah, le samedi prochain, on aura une soirée de reconnaissance. On aura des reconnaissances des gens qui ont fait un bon travail tout le mois. Ou qui veulent d'abord Madame Amina, qui veulent Silasri. Bien sûr, la fin de chaque mois, c'est le travail qu'on a fait durant tout le mois. Ou puisque Inch'Allah, d'ici le mercredi, Inch'Allah, à la fin du mois, on est en train de travailler. La récompense, مازال الناس اللي غادي يحققوا رتب اللي ان شاء الله غير هاد دي دو جور on a eu des exécutifs félicitations pour eux ان شاء الله demain après demain يعني مازال عندنا 4 jours qu'on peut faire des miracles 4 jours. Soyez sûrs et certains, surtout un point اللي هضرات عليه مدام أمينة tout à l'heure, que يقدروا les nouveaux اللي يلاه بداو يقدروا يديروا un travail miraculeux que les anciens اللي مازال أولا اللي حنا اللي مازال اللي سابقينكم. Donc on a 4 jours وهذه 4 jours كل واحد يجلس مع لو سبونسور ديالو يجلس مع لا بيرسون اللي عرضت عليه ويقول لي وريني بغيت ندير لو بروميي هذا لو بروميي با فيغ لا بروميير بوزيسيون اكزيكوتيف ou la Jade, ou la Pearl, ou là, pour avoir un très bon résultat, pour être reconnu, Inch'Allah, le samedi prochain. Donc, هادشي اللي بغيت نضيف. إذا عندك شي حاجة سي العسري تفضل. Non, exactement, Madame Zeynep. هذا هو لو سيجي اللي كنت بغيت نشير ليه باش لاله أمينة طرق له مي bien expliqué, ما شاء الله عليك. Merci beaucoup, bonne continuation et félicitations à tout le monde. Autrefois, merci beaucoup, Madame Amina. Yalla, bonne soirée et bon fin de week-end.
Bonne soirée, bonne fin de week-end. À la prochaine, Inch'Allah. Bye bye. الله lundi.